ندوزو لا سيري ديكزارسيس في لو كور دو موديل دو لاتوم. دان هاد لا سيري فيها 5 اكزارسيس اللي غادي نحاولوا نخرجوهم سيري. بالنسبه لهاد لي 5 اكزارسيس غادي ناخذوا هاد لي دوني هادو هما في الاخر ديال الاكزارسيس. لا ماس دان نيوكليون سي 1,67 fois 10 à la puissance moins 27 كيلوغرام. يعني ديما في هاد لي زيكزارسيس غادي ناخذوا لا ماس دو بروتون ايغال على لا ماس دو نوترون اللي غادي ناخذوا فيها هاد لا فالور. وبالنسبه لا شارج élémentaire سي 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. بالنسبه l'exercice 1, le noyau d'un atome d'aluminium possède 13 protons et 27 nucléons. Donnez sa représentation symbolique. فاش كنهضروا على الريبريزونطاسيون سيمبوليك يعني نعطيو سيمبول ديالها الرمز ديال هاد النوايو ولا ديال الاتوم. هنا عندنا لاتوم d'aluminium سي ال بطبيعه الحال ماجيسكول و ال مينيسكول. راه هادشي قريناه فاش كان نعطيو الرموز لي زاتوم. اذا هاد لاتوم d'aluminium عندها 13 بروتون. اذا 13 بروتون حنا لو نومبر دو بروتون سي لو نومبر atomique. اذا كنكتبوه هنايا aluminium 13 et 27 nucléons. 27 nucléons c'est le nombre de masse. اذا كنكتبوها هنايا. هذه هي la représentation symbolique. Donnez la composition de cet atome. La composition حنا كنعرفوا l'atome فيها des électrons, des neutrons et des protons. يعني لا بغينا نعطيو لا كومبوزيسيون ديالها يعني غنعطيو لو نومبر دو شاك élément. يعني غادي de chaque particule. Le nombre, par exemple, de protons, c'est Z. Z est égal à 13. On a le nombre de nucléons, c'est 27. Le nombre de nucléons, غادي يعطيني le nombre de neutrons. Le nombre de neutrons, c'est 1 moins Z. C'est 27 moins 13, c'est 14. On dit Z est égal à 13 et le nombre de neutrons est égal à 14. Le nombre des électrons. Le nombre des électrons, فاش كندير moi راه كتعني électron. عندي لاتوم والاتوم كنعرفوا بان فيها نفس العدد ديال لي بروتون هما العدد ديال لي زيلكترون. بالتالي عندنا 13 بروتون اذا غادي يكون 13 الكترون. فاش كنكتبوا العدد ما كنكتبوا وحده لا زائد لا والو هو عدد. 3 Donnez la structure électronique de cet atome et le nombre d'électrons sur sa couche externe. بالنسبه لا ستركتور الكترونيك هي فاش كنرتبوا داك لي زيلكترون على لي كوش الكترونيك. اذا شفنا لا كوش ك ولا كوش ال وموراها لا كوش ام. قلنا بان لا كوش ا كتهز 2 الكترون ماكسيموم 2 الكترون و لا كوش ال كتهز 8 الكترون. حنايا في هاد لاتوم عندنا 13 الكترون وبالتالي هنايا 2 وهنا 8 يعني شحال بقى 3 في لا كوش اكسترن. قالوا لنا لو نومبر d'électrons sur sa couche externe. le nombre d'électrons sur la couche externe. هنا في هذه الحاله la couche externe c'est la couche M. شحال من électrons sur la couche M c'est 3 électrons. 3 électrons. 4 calculer sa masse approchée يعني القيمه ديال الكتله التقريبيه ديال هذا الاتوم. اذا شفنا بان لا ماس ابروشي ديال الاتوم هي لا ماس دي نيوكليون دو نوايو دو الاتوم.
la masse de nucléons, c'est le nombre de nucléons dans le noyau, ou كنضربها في la masse ديال les un des nucléons. يعني هي A c'est 27. يعني قلنا بأن لا ماس ديال الاتوم كاملة راه كاينة في النوايو، لأن لا ماس des électrons négligeable devant la masse des protons et de neutrons fois m اللي عطاوها لينا parmi les données، يعني 1,67 fois 10 à la puissance moins 27 kg، لأن هنا خدينا la masse de protons est égale la masse de neutrons تقريبا، وكنحسبوا شحال غادي تعطينا. تقريبا تعطينا 4,509 10 أس ناقص 26 كيلوغرام. إذن هادي هي لا ماس ابروشي، يعني هملنا هنايا la masse des électrons, خدينا la masse de protons est égale la masse des neutrons. Dessous l'exercice 2, le noyau d'un atome porte une charge électrique qu'un noyau est égal 2,56 fois 10 à la puissance moins 18 coulombs. Le nombre de nucléons A de cet atome est le double du nombre de protons. يعني le nombre de nucléons هو الدوبل ديال لو نومبر دو بروتون. هذه معلومه مهمه اللي غادي تنفعنا في باش نخرجوا هاد الاسئله. déterminer le numéro atomique Z de cet atome. لان منين غادي نجيب هذا لو نيميرو اتوميك؟ شنو عندي انا في المعطيات؟ عندي لا شارج دو نوايو، وحنا كنعرفوا بان لا شارج دو نوايو بصفه عامه شنو كتساوي؟ هي كتساوي Z، c'est le nombre de protons fois E. E, c'est la charge élémentaire. وكتكون هاد la charge positive. شنو بغينا حنا؟ بغينا Z، إلا نجبدوها من هنا، Z est égal la charge du noyau divisé par la valeur de la charge élémentaire. وكنعوضو إذا Z Q de noyau c'est 2,56 fois 10 à la puissance moins 18 divisé par هنايا كولومب، و غنعوضوها بلا فالور ديالها اللي هي 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 كولومب، وغيعطينا واحد العدد اللي هو بدون وحده، يعني لو نومبر دي بروتون اللي غادي يعطينا هو 16. اللي حسبتوها تعطيكم 16. 2. Déterminer le nombre de masse A. Le nombre de masse A كنعرفوه هو le nombre des protons plus le nombre de neutrons. وما شنو قالوا لنا في المعلومات؟ بأن le nombre de nucléons de cet atome est le double du nombre de protons. يعني A في هذه الحالة كتساوي 2 fois Z. إذا حنايا Z شحال عندنا؟ عندنا هي 16، إذا 2 fois 16 c'est 22. إذا le nombre de masse A c'est 22. C'est 32, pardon. 3. Déterminer la masse du noyau. Dans la masse du noyau, c'est la masse des nucléons. Donc, il y a A ou la Z fois M de protons plus N fois M de neutrons. Donc, هنايا la masse de protons و la masse de neutrons تقريبا راهم متساويين. شنو غادي نديرو؟ هي بما ان هذه متساويه مع هذه وكتساوي ام، اذا غادي نعملو سي زد بلس ان فوا ام ديال واحد ديال لي نيوكليون، اما البروتون لا النيوترون اللي كناخذوهم متساويين، و زد بلس ان سي ا، اذا سي ا فوا ام، و ا فوا ام عندي ا سي 32 فوا ام c'est 1,67 fois 10 à la puissance moins 27 كيلوغرام. وكنحسبوا هادي شحال كتعطينا، وكنحطوا العدد بالكيلوغرام. هذه هي la masse du noyau. 4. Donner la représentation symbolique de cet atome, sachant que son symbole chimique est S. S, c'est le soufre, l'élément soufre. La représentation symbolique هي كنكتبوا S، كنكتبوا هنايا le nombre de protons وهنايا le nombre de masse. إذا le nombre de protons c'est 16،
et le nombre de masse c'est 32. Exercice 3. On considère un ion monoatomique constitué de 8 protons, 8 neutrons et 10 électrons. Cet ion est-il un anion ou un cation? باش نعرف واش anion ولا cation غادي نمشي le nombre des électrons ونقارنو مع le nombre des protons. حنا كنعرفوا بان l'atome كيكون فيها le nombre de protons est égal au nombre des électrons. ولكن هنايا عندنا ion يعني ما غاديش يكون نفس العدد. يعني شنو عندي هنايا؟ عندي 10 électrons يعني le nombre des électrons كبر من le nombre de protons. وحنا كنعرفوا بان les électrons عندهم واحد لا شارج اللي هي نيجاتيف، وبالتالي غادي يكونوا لي شارج نيجاتيف اكثر من لي شارج بوزيتيف، وبالتالي شنو غادي يكون هاد ليون غيكون عنده واحد لا شارج اللي هي نيجاتيف. الوغ سي ان انيون. يعني هنا في هاد الحاله هاد لاتوم شنو باش تحول لهاد ليون الا غانيي 2 الكترون. يعني كانوا 8 ديال لي زيليكترون في الاول هو العدد ديال لي بروتونيت، فاش ولاو 10 يعني الا غانيي 2 الكترون. اش كنقولوا غانيي راها انيون يعني واحد ليون اللي هو نيجاتيف. دو quelle est la charge de cet ion؟ dans la charge de l'ion إما نجبدوها نيشان من هنا كنشوفوا بأن لي زيليكترون أكثر من لي بروتون، وهنايا لي زيليكترون 10 يعني كاين لا شارج نخرجوها. لا شارج دو ليون هي لا شارج دي بروتون بلس لا شارج دي زيليكترون. عندي لا شارج دو بروتون سي عندي 8 بروتون سي بلس 8 2 و les électrons عندي 10 électrons يعني moins 10 E لأن كل إلكترون عنده واحد لا شارج اللي هي نيجاتيف، وبالتالي لا شارج دو ليون سي moins 2 E. donc quelle est la charge du lion؟ c'est moins 2 E. أنا عندي الإلكترون أكثر من البروتون بجوج، إذن راه غادي تكون moins 2 E. on déduire le symbole de cet ion ou de moins. Dessous l'exercice 4. L'uranium est un élément chimique de numéro atomique 92 qui possède plusieurs isotopes. شفنا isotope في الدرس، قلنا ليزوتوب هما اللي عندهم لو ميم نومبر زد، يعني عندهم ميم نومبر دو بروتون وعندهم لو نومبر دو نوترون مختلف، يعني غادي يكون لو نومبر دو ماس اللي هو ا مختلف. Le nombre de nucléons de l'isotope A يعني هاد نوع l'isotope A شحال عنده في le nombre de masse c'est 238. Donnez la représentation symbolique de l'isotope A. La représentation symbolique غادي نكتبوا symbole de l'atome c'est U وهنايا غادي نديروا le nombre de protons. Le nombre de protons c'est 92 وهنا غادي نديرو لو نومبر A c'est 232. إذن هذه هي la représentation symbolique. Il existe 2 autres isotopes de l'uranium. يعني كاينين جوج ديال لي زيزوتوب اخرين، يعني شنو غادي يكون عندهم؟ غيكون عندهم الميم نومبر اتوميك زد. شنو اللي غادي يختلف؟ غيختلف لو نومبر دو ماس. اذا بروسيد بارابور ا ليزوتوب ا، هذا هو ليزوتوب اللي سميناه ا. هاد ليزوتوب الاخرين باش كيتميزوا ان ليزوتوب بي 3 نوترون دو موان. يعني الا كان 3 نوترون دو موان شنو غادي يكون لا ريبريزونطاسيون سيمبوليك ديالو؟ دان 3 نوترون دو موان يعني هاد لا ماس لو نومبر دو ماس غادي ينقص بثلاثة، لان لو نومبر دو ماس هو لو نومبر دو بروتون بلس لو نومبر دو نوترون. لو نومبر دو بروتون ما كيتبدلش، لو نومبر دو نوترون نقص بثلاثة يعني غادي نقص من هنايا 38. غادي نقص من هاد لو نومبر دو ماس 3، وبالتالي شنو غادي يكون لا ريبريزونطاسيون سيمبوليك دو ليزوتوب بي سي يو هو ميم ريبريزونطاسيون ديال الاول. هنايا 92 وهنايا غادي نقص بثلاثة، يعني 238 ناقص 3 اللي هي 200
35. وليزوتوب سي اللي عنده 4 نوترون دو موا، يعني غادي نقسم النومبر دو ماس 4 نوترون اللي غادي تعطينا. بالنسبه للسي غادي تكون او يورانيوم، وهنايا 92 وهنايا 234. اذا هاد التمرين راه بسيط بزاف. ليكزارسيس 5. Exercice 5. Un atome inconnu possède 12 neutrons et 2 électrons sur sa couche externe M. Donc, عندها 12 neutrons و 2 électrons. خصني نرد البال ماشي في الاتوم كامله ولكن في لا couche externe اللي هي M. Déterminer la configuration électronique de cet atome. يعني الا كنا عارفين الشروط باش كنعمروا داك لي كوش الكترونيك غادي نعرفوا نجاوبوا على هذا السؤال. عندي انا كاين لا كوش ال هي ك هي الاولى ولا كوش ال وموراها لا كوش ام. اذا شنو عطاونا هنايا؟ عطاونا بان لا كوش ام فيها 2 الكترون. اذا هذه هي لا كوش اكسترن. اذا باش ندوز لا كوش ام راه خصني نكون عمرت لي دو كوش ك اي ال بالماكسيموم اللي كيهزوا. بالنسبه لا كوش ك شحال كتهز 2 الكترون. بالنسبه لا كوش ال كتهز 8 ديال لي الكترون. اذا هنا عرفت لا كونفيغوراسيون électronique ou la structure électronique de cet atome. 2. Déterminer le numéro atomique Z. 2. Le nombre atomique Z منين غادي نجيبو؟ غنجيبو لو نومبر دي زيليكترون، لان عندي هنايا اتوم وفي الاتوم كيكون لو نومبر دي زيليكترون هو نفسه لو نومبر دو بروتون. اذا زد هو لو نومبر ديليكترون، وحنا شحال عندنا من الكترون في هذا الاتوم؟ عندنا لي زيليكترون هما اللي كنديروهم في هاد لي كوش، يعني 2 بلس 8 بلس 2 سي 12، وبالتالي كاين 12 الكترون. اذا غادي يكون 12 بروتون. بالنسبه ل 3 déterminer la charge électrique du noyau. بالنسبه لا شارج الكتريك عندي انا 12 بروتون، وعندي كل بروتون عنده واحد لا شارج اللي هي بوزيتيف، وعندي لي نوترون عندهم نوتر. اذا شنو هي لا شارج دو نويو؟ هي لا شارج دي بروتون، وبالتالي لا شارج دو بروتون سي غندير كيو دو نويو، يعني لا شارج دو نويو est égal c'est Z fois E, c'est plus 2 E. إذن هنايا في لا شارج إلا بغيت نعوض هاد او، إلا بغيتها بالكولومب غنعوض هاد او بلا فالور ديالها اللي معطيه لي في هنايا هي 1,6 fois 10 à la puissance moins 17 كولومب إلا بغيتها بالكولومب. 4. Donner la représentation symbolique de cet atome, sachant que son symbole chimique est Mg. Mg هو المغنيسيوم، l'élément magnésium. لأن la représentation ديالها يعني غنديرو Mg. هنا غادي نديرو النومبر دو بروتون سي 12، وهنا غنديرو لو نومبر دو ماس، و لو نومبر دو ماس هو لو نومبر دو بروتون بلس لو نومبر دو نوترون. لو نومبر دو بروتون هو 12 و لو نومبر دو نوترون سي 12، وبالتالي هاد لو نومبر دو ماس سي 24. اذا هنايا غادي نحط 24. Question 5. L'ion formé par cet atome résulte de la perte de 2 électrons de la couche externe. اليون شنو طرا لاتوم؟ فقدات هاد جوج ديال لي زيليكترون، وبالتالي شنو غادي تكون الكونفيغوراسيون الكترونيك ديال اليون؟ غادي تكون ك 2 و ال 8. يعني هاد لي دو زيليكترون فقداتهم، وبالتالي ما كنكتبش هاد لاكوش اللي هي خاويه ما فيهاش لي زيليكترون. 6. Déterminer la charge électrique portée par cet ion. إذا la charge électrique portée نكتبو
بالنسبة لا شارج بورتي هي لا شارج دي بروتون بلس لا شارج دي زيلكترون. يعني لا شارج دي بروتون حنا عندنا لا شارج دو ليون كامل هو لا شارج دو بروتون بلس لا شارج دي زيلكترون. عندي لا شارج دو بروتون سي بلس 2 زو لان النوايو ما كيطرا لا شارج ديالها والو. شكون اللي فقدنا 2 زيلكترون وبالتالي شحال غيوليو ديال لي زيلكترون سي 10. اذا هنايا لا شارج دو ليون سي لا شارج دي بروتون اللي هي بلس 12 او ولا شارج دي زيلكترون راه فقد جوج ديال لي زيلكترون. في الاول كانوا 12 راه ميم نومبر في لاتوم ديال لي بروتون لي زيلكترون وفقد 12 يعني غادي يبقاو 10 زيلكترون وبالتالي لا شارج ديالهم سي موان 10 وبالتالي لا شارج ديال ليون كامل سي بلس 2 زو. هذه هي لا شارج بورتي باغ ليون. s'agit-il d'un cation ou d'un anion؟ كنشوفوا راه عندي واحد لا شارج اللي هي بوزيتيف وبالتالي راه غادي يكون عندي واحد كاتيون لان عنده واحد لا شارج اللي هي بوزيتيف il a perdu des électrons. Question 7. Écrire la formule chimique de cet ion. إذا باش نكتبوا الفورمول chimique كنكتبوا symbole de l'atome وكنشوفوا les charges positives ou négatives gagnées ou perdues par l'atome. إذا هنايا l'atome a perdu 2 électrons. إذا perdu قلنا راها cation راه غادي تكون بلس وكنزيدوا لو نومبر ديال لي زيلكترون perdus و gagné. هنايا perdu 2 électrons. إذا هنايا غادي ندير 2 بلس.